دعوة للاستيقاظ. عزيزي القارئ، عزيزتي القارئة، هناك العديد من الأسباب الوجيهة للتأمل، وهي أسباب تعود إلى آلاف السنين، ومع ذلك فإن هذا الكتاب لم يكتب بفكرة الخوض في الماضي، ولكن في المستقبل. سأتحدث إليكم في هذا الكتاب عن أهمية عيش حياة واعية، أي أن تكون في النور وتجد النعمة وتحرر نفسك من الألم، لأن هذه هي الطريقة التي يمكنك بها تجسيد السعادة الحقيقية، والتأمل الكامل هو المفتاح للوصول إلى كل هذا. إذا كان بإمكاني إقناعك أنه من الممكن أن تعيش على هذا النحو، فإن ما ينتظرك لا يمكن تخيله حرفياً. الأشياء التي ستحدث لك اليوم وغداً ولبقية حياتك لن تتبع أنماطاً يمكن التنبؤ بها. كل يوم سيكون مرادفاً للحداثة والإبداع، بشرط ألا تعيق مسيرة السعادة. لكن أولاً علينا أن نسأل أنفسنا السؤال الأساسي: ما الذي يجعل الشخص سعيداً حقاً؟ الحب؟ الحياة الأسرية الهادئة؟ النجاح المهني؟ وما إلى ذلك. من المحتمل أن يكون هناك العديد من الإجابات مثل عدد الأشخاص في العالم، ولكن بعيداً عن الاتجاهات التي اعتدنا اتباعها للعثور على السعادة، فإن الوضع هنا سيتغير. يحدث شيء جديد وعاجل ومثير، لكن لا يمكنك المشاركة في هذا التغيير إلا من خلال استكشاف حياتك اليومية بعمق. يبني كل فرد سعادته حول أسلوب الحياة. يوماً بعد يوم نختار بشكل فردي بناء على تفضيلاتنا. على سبيل المثال، لتناول العشاء، هل تريد أن تأكل الصينية؟ ممكن نعم وممكن لا. أو هل راجعت رسائل البريد الإلكتروني الخاصة بك؟ ليس بعد، لكنه سيأتي. في قلب هذه الاختيارات اليومية غير الضارة شيء أكثر أهمية. في قلب هذه الاختيارات اليومية غير الضارة شيء أكثر أهمية. القرارات الرئيسية التي اتخذناها بشأن أسلوب حياتنا في العقود الأخيرة فقط. بدأ المجتمع يهتم بحقيقة أن رفاهية الفرد تعتمد بشكل أساسي على أسلوب حياته. أنت حر في اختيار أسلوب حياة متواضع يدور حول التدخين وإدمان الكحول وقلة ممارسة الرياضة واتباع نظام غذائي غني بالأطعمة المصنعة. لكن هل تريد حقاً أن تعيش هكذا؟ اليوم لدينا معلومات كافية لتجنب الاضطرار إلى اتخاذ هذه الخيارات المتهورة. لذلك من الممكن اتخاذ خيارات أكثر وعياً، والتركيز على الطعام النقي وأهمية تحريك جسمك بطريقة مفيدة واحترام البيئة. قد يسأل المرء حتى: ما هي أفضل طريقة للحياة؟ يمكن أن يكون هذا السؤال تحويلياً عميقاً، وإذا تم أخذه على محمل الجد فإنه سيغير بشكل أساسي المعنى الذي نعطيه للسعادة. المزيد والمزيد من الناس يتخذون خيارات نمط حياة مفيدة مثل الأكل الصحي وممارسة الرياضة وعدم التدخين وما إلى ذلك، لكنهم لم يكتشفوا بعد أعلى طريقة للحياة. لا تقم بلوم نفسك. يتم تنظيم المجتمع العلماني الحديث حول اتجاهات سائدة تتعارض مع الرفاهية الدائمة والحقيقية. يكاد لا يسلم أحد من القلق. فيما يلي بعض الميول التي تخلق دائما مزيدا من الضغط على الفرد وتعقد الأمور. هناك تسارع في وتيرة الحياة بشكل متزايد، طوفان من المشتتات بما في ذلك الإنترنت وألعاب الفيديو، المزيد والمزيد من كبار السن المصابين بالخرف، نزعة استهلاكية عنيدة تنتشر في بلدان أخرى، إضعاف وتفكك الأسر التقليدية، وباء القلق والاكتئاب، القضايا العالمية مثل تغير المناخ، الإرهاب ونفي اللاجئين، ضياع الولاء في المؤسسات العامة والسياسة، الفجوة المتنامية بين الأغنياء والفقراء. تستمر هذه الصعوبات وتنتشر،
كل يوم نسمع عنها أو نختبرها بأنفسنا. مثل هذه المشاكل الضخمة لا مفر منها، والفرد منا على الرغم من كل كرمه لن يكون قادرا على حلها. كل مشكلة مأخوذة بشكل منفصل في هذه القائمة كانت قادرة على إرباكك إذا تعمقت في السؤال، سواء كان وباء ملاريا في أفريقيا أو إدمان المخدرات في بعض المناطق المنكوبة أو الانتحار بين قدامى المحاربين أو مرض الزهايمر الذي يهدد جيل طفرة المواليد. يمكنك تخصيص كل أيامك لمحاولة حل المشكلة. أي من هذه الأزمات الكبرى. بدأ بعض الأشخاص في العمل يفعلون ذلك، وبينما يتم إحراز تقدم كبير تظل غالبية مشاكلنا طويلة الأمد قائمة في الوجود. لكن بالنسبة للبشر العاديين تشكل هذه التهديدات خلفية فوضى لا تتوقف أبدا عن إزعاجه. بغض النظر عن مقدار ما نخفيه، فإن هذه المشاكل ستلحق بنا دائما، حتى لو كان لدينا نظام غذائي مثالي ونمارس التمارين البدنية والتأمل واليوغا، فليس لديك الحل الأبدي. مع وضع كل هذا في الاعتبار، شرعت في العثور على أفضل طريقة للحياة تضمن رفاهية الفرد على الرغم من فوضى العالم الحديث. يمكن وصف طريقة الحياة المثالية بكل بساطة: عليك أن تستيقظ، أو بعبارة أخرى إدراك كل شيء من حولنا. الاستيقاظ هو الالتزام بالتفكير خارج الصندوق والذهاب إلى ما وراء المعتقدات والآراء التي نتمسك بها جميعا عن الآخرين، والتوقعات التي نتمسك بها ورغبات الأنا. الاستيقاظ هو الوصول إلى وعي أعلى، بمعنى آخر أعمق. إنه ليس هدفا بعيدا، ولكنه حقيقة يمكن تجربتها يوميا بدءا من هنا والآن. لا يزال الناس لا يدركون غلبة الوعي. أن تكون مدركا هو أن تلاحظ شيئا لم تره من قبل. لم يعد الأمر ينتبه إلى شيء تعتبره أمرا مفروغا منه، بل ينتبه إلى شيء غير متوقع. ما تفعله بهذا الوعي يغير حرفيا كل جانب من جوانب حياتك. على سبيل المثال، عندما ندرك أن الجو بدأ يسخن أكثر من اللازم في الغرفة التي نتواجد فيها، فإننا نخفض منظم الحرارة. أو ندرك أن أحد الأصدقاء يتصل بك بشكل أقل من المعتاد وقررنا الاتصال به للاستماع إليه. تهدف هذه الأمثلة البسيطة إلى توضيح حقيقة أساسية: لا شيء يمكن أن يتغير في الحياة حتى يكون هناك وعي. للوهلة الأولى يبدو هذا واضحا، ومع ذلك يوجد خلف هذا المبدأ عمق وقوة وانفتاح على احتمالات جديدة نادرا ما تفهم. عقلنا حقيقة، ولكن إذا كانت مفتوحة حقا وبقيت بلا ارتباك أو صراع، فسينظر إلى الواقع على أنه مجال لا نهائي من الاحتمالات. إذا كان هذا يبدو مبالغا فيه، فاعلم أنه ليس كذلك. لقد تعلمنا ببساطة تلبية توقعات محدودة للغاية. نحن محاصرون في مستوى من الوعي يغذي الفوضى والارتباك، وعلى الرغم من أننا نشعر أن الأمور تسير على ما يرام في حياتنا على مر السنين، حيث ترسخت عاداتنا الجسدية والعقلية والنفسية والروحية السيئة، نحن لا نزال محبوسون. الجدران التي نصبناها من حولنا غير مرئية لأنها نتاج العقل، لكنها مع ذلك صلبة وأحيانا غير قابلة للتدمير. لتوضيح هذا، دعنا نتخيل أن شخصا غريبا قادرا على مراقبة الطبيعة البشرية بوضوح تبعك اليوم. إنه لا يمثل تهديدا بأي حال من الأحوال، لكنه يعرف كيف يقرأ أفكارك. هذا ما قد يبدو عليه الأمر. الساعة 7:30 صباحا عند الاستيقاظ بدأ الشخص بالتفكير والتحليق. 90% نفس النشاط العقلي كما في اليوم السابق. 8:30 صباحا محادثة على الإفطار، التبادلات المعتادة، ثم يذهب الشخص إلى العمل ونشاط عقلي محايد. 9 صباحا يصل الشخص إلى العمل، النشاط العقلي المعتاد. يأمل الشخص أن يكون هذا اليوم أكثر إثارة من اليوم السابق. 11:00 صباحا هذا الشخص منغمس في عمله،
ويبدأ في الشعور بقليل من التوتر المرتبط بزملائه ورئيسه وبيئته. ظهرا يستعد الشخص أن يأكل ويكون سعيدا بذلك، استرخاء النشاط العقلي، توقع لحظة ممتعة. الثانية ظهرا اختفت الأحاسيس الممتعة المرتبطة بالغذاء، الشخص يعود إلى العمل والنشاط العقلي 80% مثل أي يوم. وهكذا إذا طلب منك الحصول على تفاصيل سيصف مراقبنا المستبصر عدد المرات التي تكرر فيها نفس الكلمات والأفكار، وتتبادل الآراء نفسها، وتتجنب نفس الانزعاج وما إلى ذلك، بناء على مجموعة من الأنماط القديمة التي لا تنحرف عنها إلا قليلا. لن يتمكن سوى المراقب العراف من اكتشاف هذه الأنماط القديمة، لأننا بشكل عام لا نلاحظها، ولسوء الحظ فإن جزءاً كبيراً جداً من يومنا مكرس لمهام روتينية ومتكررة واعتيادية وتلقائية. هل هذا ما تريده حقاً؟ يجب أن تكون عملية إدراك أنماطنا وتحديدها من أجل التصرف بشكل مختلف في الحياة مستمر. يجب أن تصبح طريقة حياة، لأن هناك الكثير من السلوك اللاواعي في وجود الجميع، حتى عندما يبدو ظاهرياً أن كل شيء يسير على ما يرام. على مر السنين شعرت بالدهشة لأن الناس لا يهتمون حقاً بحالة وعيهم، لكنني فهمت لماذا. سواء عرفنا ذلك أم لا، فنحن جميعاً مفتونون بنشاطنا العقلي، أي بالتدفق المستمر للرغبات والمخاوف والأمل والأحلام والخطط والتوقعات، وللأصدقاء والبديهيات والأفكار الإبداعية. بمعنى آخر، نسمح لأنفسنا بأن تغرينا أفكارنا التي تعرف كيف تجذبنا وتشغلنا. بالمقارنة، الوعي هادئ وصامت، لا يولد نفس نوع التفكير الذي يستمتع به معظمنا يومياً. لا يمكن ملاحظتها وهي تتحرك أو تتشبث بنشاطها التالي. كونه موحداً وثابتاً، فإن الوعي يعتبر أمراً مفروغاً منه من قبل الجميع، وبالتالي فإننا لا نوليها سوى القليل من الاهتمام، مما يخلق حلقة مفرغة. فكلما قل وعينا قل استدعاؤنا لقوتنا لخلق واقعنا الشخصي. في الماضي كان الناس بحاجة إلى الكثير من المساعدة لمجرد البقاء على قيد الحياة، لدرجة أنهم استخدموا الوعي كسترة نجاة في بحر هائج. كان الألم والحموض هما القاعدة، كان تناول ما يكفي من النضال يومياً، وكانت احتمالية الوقوع ضحية للمرض أو الحوادث أو العنف عالية للغاية. في هذا السياق شهدنا ظهور التقاليد الروحية مثل الفيدية والبوذية والمسيحية والإسلام. الحقيقة هي أن الحياة اليومية كانت مليئة بالتهديدات من جميع الجهات، لدرجة أنه كان لدى المعلمون والقديسون والحكماء والأفاتار بالفعل جمهور يتوق إلى تجاوز وجودهم الخطير. اليوم أصبحت الحاجة إلى الهروب من مخاطر العالم أقل شعوراً، والدافع أقل بكثير. على الرغم من بقاء الرغبة في التعالي، أصبحت أبسط الممارسات الروحية اختيارية. يمكننا الاختيار من بين مجموعة وفيرة، حيث يمكن للمرء أن يختار طبقه من قائمة طعام في مطعم. غالباً ما يصلي الناس أو يتأملون للهروب من هموم الحياة الأرضية والوصول إلى شيء أعلى. لكن أدهشني تعليق للراهب البوذي الفيتنامي الشهير إيش نيت هونا: التأمل ليس هروباً، ولكنه لقاء هادئ مع الواقع. هذا ما يحتاج الناس لسماعه هذه الأيام. إنهم بحاجة إلى دافع يجعل التأمل أكثر من مجرد اختيار على بطاقة. إن إقناع الجميع باحتضان الحياة اليقظة يتطلب التحول إلى حالة تأهب قصوى بطرق قد يعتبرها الكثيرون جذرية، كما يفعل إيش نهات نهام جيدا. نحن نشيطون للغاية، نحن نسير بخطى جهنم،
الوضع صعب ويقول الكثيرون لا تجلس هناك فقط، تحرك. ولكن إذا تم القيام بالمزيد فإن الوضع يزداد سوءا. في الواقع يجب على المرء أن يقول توقف عن التمثيل، فقط اجلس هناك ولا تفعل شيئا. حافظ على هدوئك، توقف، كن نفسك أولا، ثم ستبدأ الأمور في التراجع. لكون جملة إيش نهات نهام جميلة وبسيطة، أردت أن أكتب بأبسط ما يمكن في هذا الكتاب، مخاطبا إياك بشكل غير رسمي، وأطلب من من قرأوا هذا الكتاب أن يتبنوا نفس الموقف وأن يعتبروا أنه موجه لهم شخصيا، لأنه الحقيقة. أشرح هنا أن هناك بالفعل طريقة حياة مثالية، إنها طريقة الحياة الواعية. لا ينبغي التضحية بأي شيء مفيد لك في حياتك الحالية، على العكس من ذلك فإن الوعي سيجعل حياتك أكثر جمالا. التحدي الحقيقي هو اتخاذ قرار الاستيقاظ هنا والآن. هذه هي الخطوة الأولى نحو مستقبل واعٍ، بدلاً من البقاء في الحاضر الذي يهدد بتحقيق الأفضل منه. ما ينطبق على التأمل ينطبق أيضاً على التحول. ابقى هادئاً، توقف، كن نفسك أولاً. مع كل دعم، ديباك.